في مشهد نادر ظهر شعار GIS الغامض على صدور رجال الأمن المصريين أثناء استقبالهم لوفد فلسطيني في القاهرة. هل كان هذا استعراضاً للقوة أم رسالة مشفرة موجهة لأطراف مفاوضات غزة؟ وما سر الخطة السرية التي كشفتها التسريبات وتتعلق بمستقبل القطاع وتحذيرات مصرية من تحويله لمشروع استثماري؟ الجزء الأول: الرسالة المشفرة والإنذار العلني. كشفت قناة القاهرة الإخبارية عن مشهد يحمل عدة دلالات، حيث ظهر رئيس الوفد الفلسطيني على أرض مصر، فيما بدا تأكيداً على حماية الدولة المصرية لضيوفها. لكن اللافت كان ظهور الشعار الغامض GIS على ملابس رجال الأمن المرافقين، وهي الأحرف الأولى لجنرال انتليجنس سيكيورتي التابعة للمخابرات العامة المصرية. هذه القوات هي نخبة النخبة، ويتولى أفرادها الذين لا توجد عنهم معلومات كثيرة العمليات شديدة التعقيد والسرية، سواء كانت حماية الشخصيات الهامة أو ملاحقة المطلوبين شديدي الخطورة. ظهورهم في هذا التوقيت يفسر على نطاق واسع كرسالة تحد وطنية واضحة من مصر، خاصة تجاه أي طرف قد يفكر في الاقتراب من سيادتها أو تديد أمنها القومي. الجزء الثاني: تعقيدات المفاوضات والضغوط الأمريكية. في الوقت نفسه لا تزال مفاوضات غزة متعثرة. وفقا لتقارير صحفية عالمية، نقلت صحيفة نيويورك تايمز عن عقبة أساسية تتمثل في انعدام الضمانات الحقيقية لتطبيق خطة الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب بالكامل، خاصة فيما يخص مرحلة ما بعد تسليم الرهائن. ورغم حرص ترامب على التصريح بأنه هو نفسه الضامن لتنفيذ الاتفاق، إلا أن التقارير تشير إلى أن إسرائيل لا تلتزم بطلبه بوقف العمليات العسكرية خلال فترة التفاوض. من جانبهم، ترفع الفصائل الفلسطينية مطالب واضحة تشمل الإفراج عن قيادات بارزة وجدول انسحاب إسرائيلي كامل من القطاع، وضمانات بعدم العودة للعمليات العسكرية داخله. الجزء الثالث: التدخل التركي والأجندة الخفية لترامب. أمام هذا التعقيد برز دور جديد لتركيا، حيث أفادت التقارير بقيام أنقرة بمبادرة غير مسبوقة للتواصل مباشرة مع العناصر على الأرض في غزة. ويعتقد أن هذا الأمر يأتي بطلب مباشر من ترامب إلى الرئيس التركي لاستغلال نفوذه على الفصائل للقبول بالصفقة. ويبدو أن للرئيس الأمريكي سبباً شخصياً للتعجيل بإبرام الاتفاق، حيث تشير التحليلات إلى أنه يريد الحصول على جائزة نوبل للسلام التي ستعلن خلال أيام، ويعد هذا الاتفاق هو ورقته الرابحة للحصول عليها. الجزء الرابع: كشف المستور. التسريبات الخطيرة لخطة ترامب. تكشف التسريبات التي تم تداولها عن الشق التنفيذي السري لخطة ترامب، والذي لم يكن منشوراً من قبل. ووفقاً لهذه الوثيقة، ستتشكل لجنة دولية من رجال أعمال وسياسيين سترأس سلطة لإدارة قطاع غزة، يكون مقرها في العريش بمصر أو الدوحة بقطر. ستتمتع هذه السلطة بجميع الصلاحيات التنفيذية والتشريعية والقضائية، بينما يكلف مدراء فلسطينيون بإدارة قطاعات مثل الصحة والتعليم تحت إشرافها المباشر. أخطر ما في الخطة هو توجيه إعادة الإعمار نحو الربح التجاري، حيث ستستثمر شركات في مشاريع إعادة التأهيل والبنية التحتية وتشارك في الأرباح. هذه التفاصيل أثارت مخاوف محلية وعربية من أن الأمر لا يتعلق بإعادة إعمار حقيقية، بل بتحويل القطاع إلى مشروع استثماري ضخم، وهو ما يعيد إلى الأذهان حديث ترامب السابق عن ريفيرا غزة. الجزء الخامس: الموقف المصري الحازم والضامن الأخير. في مواجهة هذه التطورات يظل الموقف المصري هو الثابت والحاسم، فقد أكدت التحليلات أن القاهرة تمارس ضغوطاً لضمان عدم ضياع الأرض الفلسطينية أمام سطوة المال. الموقف المصري الرسمي والشعبي يرفض بشكل قاطع أي مساعي للتهجير، معتبراً إياها خطاً أحمر، ويصر على أن يحكم الفلسطينيون قطاعهم ويعيدوا إعماره. هذا الموقف النبيل والقوي إلى جانب التفاؤل الرسمي يعتبر الضامن الحقيقي لعدم تصفية الحق الفلسطيني.
وقد تجلى هذا التفاؤل في الدعوة العلنية التي وجهها الرئيس المصري إلى الرئيس الأمريكي دونالد ترامب لحضور حفل توقيع الاتفاق في حال التوصل إليه، مما يبعث برسالة أمل بأن اتفاقاً مرضياً للفلسطينيين قد يكون على الأبواب. وهكذا تتحول المعركة من دوافع سياسية وأمنية إلى معركة وجود مصيرية، ليست مجرد مفاوضات حول صفقة تبادل أو هدنة مؤقتة، بل هي معركة إيرادات تتعلق بمستقبل شعب وروح أمة. الموقف المصري التاريخي المتماسك كالصخر يقف سداً منيعاً أمام أي محاولة لتصفية القضية الفلسطينية أو استغلال آلام الشعب الفلسطيني وتحويل مأساته إلى مشروع استثماري ربحي. القاهرة بثقلها التاريخي وسياستها الحكيمة وقواتها الصلبة تثبت مرة أخرى أنها حصن الأمة المنيع والضامن الحقيقي الأخير الذي يحمل على عاتقه أمانة الدم الفلسطيني والأرض العربية. إنها ليست مجرد وساطة، بل هي خط دفاع أخير عن كرامة الأمة ومستقبلها. ماذا تعتقد أنت؟ هل ستنجح الموقف المصري الحازم في إفشال المخططات التي تهدف لتصفية القضية الفلسطينية وتحويل غزة إلى مشروع استثماري، أم أن ضغوط القوى الدولية ستكون أقوى؟ شاركنا برأيك في التعليقات. لا تنسى متابعة كل جديد على قناة الأهم.